السلام عليكم اخوان اخواتات، عندي واحد مشروع جديد، عقار appartement اتباع meublé. المساحة ديالها 48 متر، طبعا ان شاء الله بالفراش مع الاثاث، فراش نقي مازال نقي. Premier étage، المشروع فيه R+2. كاينه appartement سفليه، premier، deuxième، ما كاينش l'ascenseur والدروج مرتاحين. Appartement قريبه للسلام، قريبه حي الهدى، قريبه كامل المرافق، قريبه للتشايره، قريبه للسكان. 2 دقايق انت في السلام، انت 3 4 دقايق انت في la ville بالسيارة. فيها صالون، جوج les chambres، حمام وطواليت مجموعين حاشاكم، كوزينة équipée. مرحبا، الا كاين شي شاري معقول كاش مرحبا. ثمن 53 مليون، نتقادو واحد شوية اللي ايميك ايميك الا كتعرفو الشلحة. Appartement للبيع ايغيلا ماستيران، تلاح نواحي وكادير، تقربي السلام، تقربي الهدى، تقربي نزكان تشارة، الشارع مقون بلا نذكر الشارع. وانا يهتم أصيح يتصل شلاحك شلحيت. اللي مهتم ويعرف المشروع فين كاين كيشري بالمعقول يتصل ونديوه يشوف appartement. الله يسخر. تا اللي عنده شي reprise بشي دار في ايت ملول والنواحي، المزار، قصبة، نديرو مع reprise بعض الدار ونزيدو ليه شوية. مرحبا. عندنا الدار تلا كان تقمي رشونجي l'appartement ريشونجي تقمي نزايدات الفلوس. مرحبا. اللي عنده شي عقار تا هو بغا يبيعو، سواء كانت فيلا، سواء كانت فيرما، سواء كانت فيلا، سواء كانت ارض، مرحبا، سواء كانت طوموبيله، حنا في الخدمة. نديرو لك الاشعار تخلص لينا ونخدمو ليك ونجيبو ليك الشاري ان شاء الله. Appartement تعطاهم الله، كاينين في السلام، حي المحمدي، داخلة الهدى، ايت ملول، النواحي د اكادير كامل. فيلا د الكرا، appartement د location، سيارات location تا هما، سيارات د البيع. اي واحد بغى شي produit راه كاين. مرحبا. هاد l'appartement باز زوينة، راه مجموعة واخا صغيرة راه مفينية مزيان، كل بلاصة عندها الشرجم ديالها ومشمشة وكتطلع على الداخل ديال الإقامة الجردة. و l'avantage راه كلشي مرافق قراب ليك، les supermarchés، كزار، مول الدجاج، كلشي حداك، قهاوي، كلشي قريب ليك. السلام عليكم، اللي بغا يتصل معنا.